السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب شيواتكم مزيانة بالفاسية، نتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن حال وأحوال. وصفتنا اليوم بكريب مالح مقرمش كي كتسمعوا وبحشوة بنينة، وغندخلوا على الكريب بشكل جديد. كنتمنى لوصفاتنا الإعجاب ديالكم وتجربوها إن شاء الله، وإلا عجبتكم توصلوها لأكبر عدد من اللايكات وتقسموها مع معارفكم مع أصدقائكم. ولا كنتم مازال ما انضميتوا للقناة، ما عليكم إلا الضغط على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد القناة. ونتمنى المشتركين الجدد والمتتبعين على أنهم يزوروا قناتي ويشوفوا كل وصفاتي. كونوا على يقين على أنها تنال إعجابكم، لأن وصفات متنوعة وعالمية. غندخلوا إن شاء الله في المقادير وطريقة التحضير: نصف لتر من الحليب، وكوبين ممتلئين من الدقيق الأبيض. عندنا هنا التوابل: الفلفل الأسود والملح والزعتر وبودرة الثوم، بيضتين وملعقتين من الزيت النباتية اللي يمكن تعويضها بملعقتين كذلك من الزبدة. في الخلاط الكهربائي اللي غنخلطوا الكل مع بعضياته، يعني طريقة سهلة. إلا كان ما كانش متوفر الخلاط الكهربائي في إناء والطراب اليدوي كذلك يفي بالغرض. كما كتلاحظوا معايا وضعت بيضتين وضفت لهم ملعقتين من الزيت النباتية، ملعقتين كبار اللي قلت لكم يمكن تعويضها ملعقتين من الزبدة. وكنضيف نصف لتر من الحليب، وكذلك كنضيف لها التوابل اللي غنقربها لكم باش تشوفوها: الملح والفلفل الأسود والزعتر وبودرة الثوم. يمكن إضافة شي توابل تفضلوها نتوما، بودرة البصل اللي مالا. المهم باش كنكهو ديك الكريب ديالنا وكيجي لذيذ، يعني ما كيجيش غير عجين يعني ما بنسمة الملحة فقط. كنتبلوه باش كيجي لذيذ. كذلك كأسين ممتلئين من الدقيق الأبيض، أي ما يعادل 250 غرام ديال الدقيق. وفي الكل كنخلطوه في الخلاط الكهربائي. كريب اللي كيجي لذيذ ومالح. مسبقا كنت حضرت معكم الكريب حلو ومالح، ولكن اليوم درنا إضافة جديدة على الكريب: لمسة القرمشة. ان شاء الله غتشوفوا بعد ما تخلط ليا الكل في الخلاط، صفيته ونخليو على جنب يرتاح. واليوم ودابا ان شاء الله عفوا نمشيو للحشو اللي فيها الفلافل المتنوعة، الجزر والبصل، كذلك اللحم المفروم أي الكفتة والتوابل. عندنا الكمون، الابزار، الملح، الهريسة هي مسألة اختيارية اللي كيفضل الحار، وبودرة البصل. بالنسبة للحشو دائما هو أبدا كيبقى مسألة اختيارية. يمكن لكم فقط تكتفيو بالخضر، أما بالفرماج غنخليوه هو الأخير حتى توجد لنا الحشوة وتبرد لنا. كنضيف 3 ملاعق من زيت الزيتون. كما قلت لكم الحشوة كتبقى مسألة اختيارية، يمكن لكم فقط الخضر كتجي رائعة. كنوضعوه على النار. اللهم اجرنا من عذاب النار، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يعتق رقابنا في هذا سيدنا رمضان الكريم اللي ما بقات الا ايام معدودات. ان شاء الله نستقبلوه ونصوموه ايمانا واحتسابا. كما كتلاحظوا معايا كنشحر الخضروات ديالي حتى كطيب ليا. عاد ان شاء الله كنضيف لها الكفته اي اللحم المفروم. يمكن لكم تضيفوا لا داند او قطع ديال صدر الدجاج او الطون اللي متوفر لكم. قلت لكم حتى بالخضروات راها كتجي رائعه. ملي كطيب لنا عفوا الكفته كنخليو الحشوه ديالنا تبرد. كما كتلاحظوا طابت ونخليوها ان شاء الله تبرد، نوضعوها في شي اناء في مقلاة اللي كنوضعوا فيها الكريب ديالنا. حتى ما كنخليوش المقلاة على النار، كنهزوها على النار، عاد كنوضعوا الكريب ديالنا وكنسيحوه بهذيك الطريقه. وكتشوفوا معايا طريقه الطهي ديالو تيدير ديك البويبقات على هذا الشكل هكا. ونقلبوا معكم حتى على الجانب، يعني من اسهل ما يكون. يعني الكريب سهل اللي بغيتو تحضروه، يعني النار ما تكونش، تكون متوسطه، ما تكونش مجهده، ما تكونش يعني قليله كما كتلاحظوا معايا. وكنوضعوه في منديل باش كيخليه النار طب. عاوتاني كذلك كنهزوا المقلاة على النار، عاد كنوضعوا
الكريب. وكنبقى على هاد الطريقه اخواتي حتى كنكمل كل الكريب اللي عندي، وان شاء الله غتشوفوا الكل على طاوله العمل. والحشوه من بعد ما بردت لنا كنضيفوا لها الفرماج اللي عندي تماك، الفرماج الاحمر والفرماج موتزاريلا. كتبقى لمسه اختياريه ديال هذا الجبن، يمكن لكم تستغناو عليها الا ما كانش متوفر لكم الجبن، اما الا كان توفر كان احسن. وكذلك من بعد ما خلطت مع حتى بردت لنا من الاحسن الحشوه، عاد كنضيفوا الفرomage. كذلك غناخذ ديك الفرomage الورقي النوع ديال الشيدر. يمكن لكم تستعملوا ديال الفرomage الابيض ديال لي ساندويتش د الورقه. كنقبط اول كريب ديالي وكنوضع فيها الحشوه، وكونوا سخيين في الحشوه باش كيجي كريب بنين ولذيذ. وكنبدا بعمليه اللف من بعد ما كنوضع الجبن الورقي. الجبن هذا صراحه كنفضلو على الجبن الابيض الورق لي ساندويتش، حيت هذا كيذوب دغيا بهذه الطريقه هكا. وكنلف وكنحاول نعطيها ديك الشكل ديال السيجار دائري، يعني ساهل وما تطلقش معاكم، يعني في الحشوه ما تتحلش نهائيا، يعني الكريب عفوا ما تيتحلش نهائيا في البلاصه تلتحم مع بعضه. ومني تنجيو نقليوها اللي غتشوفوا معايا هاد المرحله ديال القلي، يعني ما تيخرجش ديك الفرomage ولا الحشوه تتخرج ولا الكريب تيتحل لينا، يعني ناجح وفي اطار المملحات. ومعروف علينا يعني في الانسان كيكون صايم كيبغي يوجد شي حاجه مالحه ولذيذه. بعد ما كملت الكل الكريب ديالي، عندي هنايا بيضتين كما كتلاحظوا ولا شابلور اي الخبز المحمص. يمكن لكم الخبز تيبسوه هكا في الفرن وطحنوه. كنوضع الكريب اول حاجه في لا شابلور، كنغمسها في البيض جيدا، ثم كنوضعها في لا شابلور كما كتشوفوا، يعني كتعطيها قرمشه رائعه. ويمكن لكم تخليو الكريب الا ما كانش ما بغيتوش توضعوه في البيض ولا شابلور، يمكن لكم تكتفيو به فقط هكذا. يعني الا عندكم ماكينه البانيني او الفرن تدخلوها ليه فقط غير باش كتقرمش لكم ديك الورقه، وهو واجد معكم الكريب. ان شاء الله نخليكم الرابط في صندوق الوصف ديال التحضير ديال الكريب اللي حضرته معكم مسبقا، كذلك بحشوات مختلفه. بعد ما كملت الكل وفي زيت ساخن كنوضع عليه كريب ديالنا. يمكن لكم الا ما بغيتوش في المقلاة توضعوهم في الفرن، يكفي على انكم ديروا لمسه ديال الزيت، شي مسيحه زيت من الفوق باش ما يجيوكمش ناشفين بزاف. ما هكا كيجيو بنان ورائعين وما تيجيوش شاربين الزيت. كنصحكم على انكم تجربوها، يعني كريب مالح بنين صراحه، شي حاجه اللي بنينه ولذيذه. يعني كنصحكم على انكم تجربوها لان فعلا غتنال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا ملي كيكتسبوا ديك اللون الذهبي الرائع المقرمش كنخرجوها من الزيت على هذا الشكل. وتشوفوا ان شاء الله الجميع على طاوله التقديم رائع جد مقرمش. وان شاء الله نسمعكم القرمشه ديالو لانه فعلا غينال اعجابكم. ونتمنى لانكم تشجعوا قناتي. وبالنسبه للمشتركين الجدد نتمنى يدوم التواصل وما يسحبوش الاشتراكات ديالهم، فهذا ما غيكلفهم حتى شي حاجه، بالعكس معامله جميله جدا كتشجعوا بها المحتوى المحترم والهادف اللي اصبح قليل. والى هنا تسالات شهيوتنا اخواتي العزيزات، ونتمنى على انها تنال اعجابكم وكنت خفيفه على قلوبكم. وما تنساوش الى عجبتكم توصلوها لاكبر عدد من اللايكات وتشتركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.